في الكره مصيبة كبيرة من اللي كيبليك الله بشي مدرب خوف، هو ما قادرش يخرج يلعب كره، هو قادر انه يدير رد الفعل فقط، وعنده les outils انه باش يدير الفعل، وقدر انه العام اللي فات يديرو ويربح الماتش ديالو. ولكن هذا العام هذا قرر انه يخاف وهو في سباق على البطوله، وقرر انه يخاف ماتش بحال هذا اللي normalement خاصك تدخل وت assumer فيه، بحال كيف ما دارت الجيش الملكي. لعبات معاك ال mi-temps الاولى متوازنه، شافتك انك شوية بديت كطيح بدنيا، دخلات ال mi-temps الثانية ضغطات ولات 1-2 كتصل عندك الشبكه، انت والو، انت لا mi-temps الاولى لا mi-temps الثانية. زيد عليها انه اللعابه ديالك تصابوا، داكشي اللي كنتي خايف منه اصلا، وانت كتحاول انك ت conserver زعما اللعابه ديالك وما يتضربوش وما هادي. زياش تضرب، مفيد تضرب، عندك امرابط مضروب، وهنايا ملي يسالي الماتش غادي نعرفوا اللعابه الاخرين اللي تصابوا وداك الشيء. فماتش لا زعما لا يمت الوداد بصله. normalement هذا الماتش هذا جاي زعما انا كنت كنتوقع انه النتيجة اللي غيخرج بها هو 1-1 2-1 للوداد. زعما كنقول انه الماتش يا غنربحوا يا غنتعادلوا فيه بطريقة عادية، والماتش غادي يدوز والفارق ديال النقاط غيبقى هو. mais باش نجي نخسر الفريق ديال النقاط مع الجيش الملكي في الوقيته هذه ونعطيهم شوية ديال الامل، بينما هما فرقه اللي تعادلت ال terrain مع التوارقه، ما كتلعبش مزيان هذا العام هذا، ما عندهاش داك الوجه اللي كنقولوا انه وجه ديال البطولة. تجي تربحك في terrain ك فانت كتعطيها الثقة انها تكمل البطولة. فخلينا نهضروا على هذا الماتش شوية، تبعوا معنا حتى الاخر. بطبيعة الحال اول مرة كتشوفني ما غاتجيش من الماتش اللي خسرناه ومن انه ال chaîne ما فيها لا followers لا والو، فدير واحد like، subscribe و share هذا الفيديو مع صحابك، ويلا ندخلوا في التفاصيل. والبداية ديال الماتش من الاول ديالو بادين بتشكيل عوج. علاش؟ على حقيقة عندك لعاب اللي راجع من اصابه ولعاب اللي ما مستانسش بدوك الاجواء ديال ماتش كبير. علاش؟ خاطر mais في ماتش كبير غادي تحرقوا، غيتحرق بين لعاب اللي ممكن انه يدخل match ب match، انت راه في ذاك الماتش ما كيبانش، ما بانش مزيان، وحتى البديل ديالو ما بانش مزيان. ف بدينا في حراسة المرمى بن عبيد، في الدفاع كاين عندك مفيد وخالي اللي بان ضعيف بزاف، وكذلك بوشتا اللي دخل بلاصتو بان ضعيف. عندك في الدفاع عاوتاني مصداق وابو الفتح. في ال milieu terrain العميرات اللي ما لعبش من شحال هادي ومصاب، راجع من اصابه، رميتي في هذا الماتش هذا ما بانش مزيان، ما بانش مزيان، باقي الاداء ديالو ما رجعش، ف ترمى تحرق في هذا الماتش هذا، ماشي تحرق، المهم رميتي الاداء ديالو بان ناقص. زيد عليه الصبار وكذلك فاكا. في الهجوم كاين عندنا زياش معاه الهنوري وناسي اللي بان مزيان في هذا الماتش هذا، هو زياش، هما جوج ديال النقاط ديال الضوء في هذا الماتش هذا. اللعابه اللي باغيين يربحوا، كيبان لك انه باغي يربح، mais اللعابه الاخرين ما بانوش مزيانين. زائد انه التعليمات ديال المدرب ما كانتش واضحة، على حقيقة ملي كيبان لك زياش في الماتش هو كيعود هو كيقول للعابه شوفوا راه ما غادوزوش من هاد الجهة، قلبوا لديك الجهة، تحرك حرك كره لديك الجهة، ارى لي كره هنا انا اللي غادي نحرك كره لديك الجهة. ولا زياش هو اللي محكم بال rythme ديال le jeu ديال الوداد، واللعابه ديال الوداد كاملين كيشدوا كره خصهم يعطيوها لزياش، ماشي كيشوف هو اش زياش اش كيقول او لا هو من نور راسو كتبان ليه كره في بلاصة اللي بعيدة اللي خاوية ما كاينش فيها اللعابه ديال الملكي كيقلب اللعب او لا، خاصنا نعطيوها لزياش هو اللي غادي يدير هادشي، حنا ما كنعرفوش ليه. فبدينا الماتش بطريقة ما مزياناش، وتماركا عندنا بيت اللي ماركا عندنا سي الصبار، وفي البداية ديال البيت اللقطة ديال البداية ديال البيت فخطا مركب ما بين اللعابه المدافعين ديالنا. اولا الخطا في ال corner اللي دايرو ابو الفتح ودايرو مصداق ما مفاهمش مع ابو الفتح، ابو الفتح راجع هو passer لي كره في ديك القنته، فخرجت ال corner، خدا الجيش الملكي خدات corner من والو، ماركاوها لك كره. التغطية ديال خالي ما كانتش، كره ملي وصلات اللعابه ديال ال carré، الصبار قال لك اجي نقلب انا واش الشبكة خدامه ولا ما خداماش، باكا في الشبكة ديالنا 1-0 ديال الجيش الملكي، ما كاين باس، الوداد باقية لعبه، باقيين ضاغطين، باقي قادرين نوصلوا للمرمى ديال الجيش الملكي. هي في الدقيقة 28 زياش غتوصل كره من عند فاكا اللي غيدير حل فردي، ماتش جبتي فيه تعادل بحال الفردي اللي هو زياش غيشوت كره على الخياط ما غاديش يشدها، هدف anthologie من الاخر، شد كره frappe واعرة، كلشي وادك، كلشي زوين في البيت. normalement هذاك البيت تزيد عليه بيت ثاني تربح الماتش ديالك مرتاح. علاش؟ لحقيتاش. انت كنتي خاسر، رجعتي في الماتش، عندك اللعابه ديالك داخلهم شوية ديال الثقه، قادرين انهم يلعبوا الماتش بطريقة مزيانه. ضغط، دفع، لعب في terrain ك، ما لعبش برا ال terrain ولا شي، لعب في ال terrain ك، دفع لقدام، دفع لقدام، حاول انك دير الضغط نتايا. ما درناش الضغط بطريقة مزيانه. سالات ال mi-temps الاولى، فسانتوس قال لك اجي، هادو راه باقي لعبوا يومين هادي، راه ما مسارحينش اللعابه ديالي، طلعوا ال rythme. حنا راه لعبنا 40، خدينا 4 ايام ديال الراحه، طلعوا لي ال rythme وخلي لي نسخف اللعابه ديال الوداد. داكشي اللي وقع في ال mi-temps الثانيه، دخلوا طلعوا ال rythme، جوج ديال الاصابات نيشان، مع طلعوا ال rythme اصابه ديال مفيد، من مورا اصابه ديال زياش. علاش؟ حيت اللعابه ديالنا ما مسارحينش. العصبة تبارك الله عليها كتفكر مزيان وكدير برمجة اسطوريه، برمجة اول مرة كنشوف انا الوداد خصها تلعب في يومين. فكنت كنتظر انه غادي يكونوا اصابات، كنت كنقول انه يا ربي زياش ما يتضربش على هذا الماتش هذا، باقي يلاه راجع من الاصابه، الاصابات ديالو كيطولوا شويه، كنتمنى انه هذا الماتش هذا يخرج نقي. ولكن كتجي كتشوف انه باش غنلعبوا في الهجوم. تخيل معايا دابا الماتشات الجايين الا زياش الاصابة ديالو طولات، باش غادي نلعبوا في الهجوم؟ ما كاينش عندك leader ديال الهجوم عباد الله. عرفتي ملي خرج زياش من الماتش، الوداد ما بقاش عندها وجه هجومي. عشني ما عندكش وجه هجومي؟ كان عندك العام اللي فات وجه هجومي مع لورش، او لا قبل الانتقالات وجه هجومي مع لورش، دابا ولا عندك وجه هجومي مع زياش وفاكا. فخرجوا لك جوج ديال اللعابه، وزاد عليهم المدرب ديالنا القدير انه غادي يخرج لك فاكا من ال terrain، اللي هو ممكن انه يحرك لك دوك اللعابه ديال القدام. قلتي لي اجي خرج هبط عندينا، كيفاش كتسنى انه غادي نخلقوا هذا اللعب؟ بغيت غنفهم، غنبقاو نطوعوا كواري؟ ما صدقاتش، ما صدقاتش. Guess what، عندهم لعابه طوال، عندهم لعابه طوال وكيتفوقوا على اللعابه ديالنا. الهنوري حيد هبط كواري، ولكن الاخرين ما deuxième balle ما شديناهاش. فالماتش كيبان انه ال préparation ديالو للماتش كانت ناقصه، préparation ديال المدرب للماتش هذا بالضبط كانت ميته. على حقيتاش ما عرفتي تستغل نقاط الضعف اللي هما معروفين عند الجيش الملكي، اللي هو الظهر ديالهم، اللعابه ديالهم. رميتي لهم كره في السماء غادي ياكلوك، رميتي لهم كره في الارض، لعبتي لهم كره في الارض ولعبتي لهم كره في الظهر ديالهم غادي تاكلهم. خليهم يخرجوا passe واحد جوج يكونوا صحاح، ضرب لهم كره في الظهر ديالهم غتلقى راسك في انفرادات مع الحارس ديالهم. هذه حنا وعارفينها، فانت علاش ما عارفاش؟ وعلاش ما لعبتيش على هذا الماتش هذا؟ ما لعبتيش عليها. كون كنتي عارفه او لا كون كنتي داير visionnage مقاد كنتي غتلعب عليها، وكنا غنشوفوا انسلالات ديال اللعابه ديالنا في الدار ديال اللعابه ديالهم. ما كانوش لا في ال mi-temps الاولى ولا في ال mi-temps الثاني. ال mi-temps الثاني قدم له واحد الوجه مخزي مخزي قدام الجمهور ديالنا عباد الله. كيشدوا كره واحد جوج ثلاثة كتلقاهم في ال carré ديالنا. علاش؟ بوشتا ناقص وخالي ناقص، زيد عليهم خرج مفيد، ديك الجهة فيها بوشواري، بوشواري offensivement غيعطيك، défensivement غيقتلك. حاول انه يدير داكشي اللي كيعرف يديرو، سلك جهته، ولكن الجهة ديال بوشتا، بوشتا شحوال ظهرك بوشتا. اللعاب عادي انك توقف على la كره. علاش زالق مدفق ومخلينا حنا ما فهمتش. عرفتي عندنا جوج ديال الاظهرة في ديك الجهة دابا مصيبة، خسارة اللي بالنسبة لي انا بهادشي اللي شفت من اللعابه والمدرب، ماشي كاع اللعابه، اللعابه والمدرب مستحقه، حيت ما درناش شي حاجة. كون حنا درنا شي حاجة وكنا بروفينا شي حاجة في الماتش نقول لك انه لا كنا قادرين نربحوا، كنا قادرين نرجعوا في الماتش، لا l'arbitre ما كانش مزيان او لا ما درناش شي حاجة. داكشي اللي كان عندك هو زياش في الماتش، ها ارمي كره لزياش غيدير شي حاجة، ما دارش، ستينا نرجعوا اللور نشوفوا كيفاش غيخرج الماتش. خرج زياش، خرج مفيد، ترى الماتش للجيش الملكي. صافي هاد الوقيته هادي انا ما عرفتش كيفاش غتكون التعامل ديال الادارة مع المدرب، خصوصا انه خسر ماتش في d'honneur امام منافس مباشر، تقلص الفريق ديال النقاط، وكان الاداء لك عليه كيبان انه تكتيكيا كنا ناقصين. Donc اللي مسؤول على الخسارة هذه ديال هذا الماتش هذا، انا ما كنلصقش ليه ماتشات اخرين، حيت تبارك الله عليه ربح الماتشات ديالو، ربح الماتشات ديالو، ولكن في هذا الماتش هذا. كان هو سبب في خساره. علاش؟ ما كانوش تعليمات معطيين مزيانين، ما كانش سيناريو ديال المباراة واضح، ما كانش مفسر اللعابه اشنو ممكن يوقع في الماتش. خاسرين بواحد، اش خاصنا نديرو؟ خاسرين 2-0، اش خاصنا نديرو؟ خاسرين 2-1، اش خاصنا نديرو؟ السيناريوهات ديال المباراة كيبان لك ان اللعابه تالفين، خصوصا بعد الخروج ديال زياش. فواش انت كتلعب على النجم الواحد؟ راه صعيبة هاد القضية ديال انك تلعب على النجم الواحد، راه النجم الواحد ديالك يقدر يتصاب وضعتي. فكنتمنى انه الادارة تكون عندها شي حل في القضية هذه. هادشي اللي كان عندي، كنا كنتمناو الفوز باش نكونوا فرحانين، ما تنكد على دين منا في هذا النهار هذا، النهار ديال رمضان. ان شاء الله نشوف فيديو الجاي، وديما وداد. البطولة راه باقا طويله، فهمتي؟ ماتش خسرناه ديال 3 points، بالنسبة لي هذا الماتش هذا 3 points. يقدر الجيش الملكي الماتش الجاي تخسر تربح حتى صافي نسى الماتش. وعادي ان الجيش الملكي تخسر الماتش الجاي وتخسر الماتش اللي من موراه، عادي. لحقيتاش الفريق ديالهم ماشي فريق متوازن وماشي فريق اللي واقف مزيان. بينك نتايا ضعيف، على حقيقتاش المدرب ديالك ما بغاش ي prouver راسو، بغى يلعب safe side، هو تعادل و صافي، ونلعبوا كره وصافي الله يعاون ونرتاحوا. ما هادشي اللي كان عندي. بطبيعة الحال وصلتي حتى لهنايا، ما تساليش من واحد like، subscribe، و share هذا الفيديو مع صحابك.